ولا صنع يابان ولا صنع الصين، ده صنع بلدنا بجنيه ونص وما بيتكسرش، مفيش حاجة عندنا بتتكسر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. سنة سعيدة عليكم. جايالكم النهاردة بمفاجأة، بس ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وندوس على كلمة الكل علشان يوصل لنا كل الفيديوهات وكل الاشعارات، وعشان قناتكم تكبر بيكم ومعاكم، اللي هي قناتي وقناتكم احنا كلنا شرك فيها. وكمان شير بقى لحبايبك واصحابك واهلك وعرايسك وكل بنوتة عندك في العيلة. يا رب كده يجعلها سنة خير علينا وعلى الناس أجمعين. نبدأ كده اليوم بتاعنا، ونبدأ الفيديو بتاعنا بالصلاة على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ألف صلاة عليك يا رسول الله. رايحة فين يا نجلاء؟ واخدانا معاكي كده على الصبح. أنا رايحة بيكو العتبة، وبالظبط يعني أو بالأكيد يعني منطقة درب سعادة. درب سعادة من الحاجات اللي يعني فيها كنوز كده موجودة عندنا هنا كده في مصر في القاهرة. انا واخداكم معايا الطريق كده زي ما انتم شايفين، وريتكم اليافطة بتاع شارع بورسعيد اللي هو تحت كوبري الازهر، وهنعدي الشارع عدينا مع بعض من جنب الهلال والنجمة. انا بديكم العنوان بالتفصيل وماشية معاكم خطوة بخطوة، كأني بالظبط انا كمان بسأل على العنوان وبدور معاكم علشان اروح. مشيت كده من عند الناحية اللي هي جنب بنك مصر، هتلاقوا بنك مصر وهتلاقوا الهلال والنجمة وهتلاقوا المحلات اللي انتوا شايفينها قدامكم دي. دخلت الشارع اللي قبل بنك مصر على طول، او بتخشي من اي شارع جانبي، بس انا دخلت من الشارع ده خصوصا علشان يكون مميز بالنسبة لكم. رايحة اوريكم بقى الحاجات الجميلة اللي انتوا شايفينها دي عند عم سعيد. اشكال الفناجيل اللي انت تحبيها كلها زي ما انتوا شايفين، كمان السرافيز البيضاوي والطويل والمربع وكل اشكال انت تعوزيها. كمان عنده الوانات من البورسلين غير الابيض زي ما انتوا شايفين كده. عنده اشكال الفناجيل مميزة فعلا عند الحاج سعيد. اشكال السوسات زي ما انتوا شايفين كده، عنده احجام الصغيرة خالص اللي هي يعني ينفع تحطي لطفلك، ينفع تحط هنا للاشكال بتاع البرادات البورسلين. عم سعيد عنده اشكال كتير من البرادات وكمان باحجامها، انه مجموعة حاجات بيتعاون معاكم كمان في السعر. عنده اشكال البرادات بصوا الجميلة اللي بتروحوا تجيبوها من المولات ومن المحلات الكبيرة وباسعار غالية جدا. عنده تشكيلة كبيرة جدا. بصوا تعالى اوريكم بقى الكنوز اللي موجودة عنده. شايفين الجمال؟ دي الملاحات اهي. عنده حاجات حلوة قوي. تعالوا كده ندخل عند الحاج سعيد ونشوف كمان الالوان بتاعت البورسلين، منها كمان الاسود. المفاجأة بقى اللي انا بقول لكم عليها ان هو عنده، بصوا ده البورسلين الاسود اخر شياكة بجد، وكمان عنده منه اللامع وعنده كمان المط. شايفين الشياكة يا بنات؟ مفيش بعد كده في كل الاحجام اللي انتوا شايفينها. بصوا الاحجام كلها اهي. اللون الاسود حلو قوي في البورسلين. هوريكم المفاجأة اللي انا قلتلكوا عليها. عنده الوان كتير من البورسلين ومميزة. المفاجأة اللي انا قلتلكوا عليها اللي هو الميلامين الحراري اللي بيدخل الميكروويف وبتسخني، وكمان ما بتبقيش اشكال كبيرة وجميلة من الحاجات الشياكة اللي انتوا شايفينها. الجديد بقى عند عم سعيد زي ما انتوا شايفين كده. بصوا ده مش ازاز اهو، ده نوع من انواع، ده نوع ايه يا عم سعيد؟ بايركس مستورد حراري، بيتشكل هنا هاندميد. ده بيخش الميكروويف ويتحط فيه حاجات سخنة. بصوا خفيف جدا يا بنات ويا ستات ويا امهات اخواتي وحبايبي. انا عن نفسي كنجلاء انا مبسوطة جدا ان انا بلاقي الحاجات الجميلة والحاجات الشيك دي، لان بيبقى نفسي اجيبها وبخاف من ولادي، بخاف.
الفنجال ده زي ما بيقول عم سعيد كده عامل على الاونلاين، على الفيسبوك، على الجروبات بتاعت الاونلاين ب60 و65 و70. دي حقيقة انا شفته بعينيا عند عم سعيد، عامل 30 و35 جنيه. الكوباية اللي كل البنات والستات مهووسة بيها زي ما انتوا شايفين كده. شايفين الجمال يا بنات؟ شايفين البنات والستات واخواتي الجمال والامهات الجميله اللي عندها اطفال ونفسها ان هي تجيب الحاجات دي؟ بجد بجد انا واحده من الناس بيبقى نفسي اجيب الحاجات دي، بس بقلق من ولادي بصراحه. عنده اشكال الميلامين يا ستات يا حلوه، اخواتي وعيلتي وحبايبي اللي بتخش الميكروويف. عنده كل الحاجات اللي انتوا شايفينها قدامكم دي، كل ده بيدخل الميكروويف. السرافيز الجميله الشيك اللي انتوا شايفينها قدامكم دي مش بورسلين، دي ميلامين. الحاجات بتاعت السوسات اللي انتوا شايفينها دي برضو ميلامين، بس ميلامين من الاصلي الجامد. هتشوفوا دلوقتي وهو بيتكسر مع عم سعيد وعمال يخبط فيه على الارض وبرضو ما بيتكسرش. عمالين نحاول ان احنا نكسر فيه ما بيتكسرش. يعني حاجة كده زي ما بيقولوا حلال فيها الفلوس. عارفين الجملة دي لما بتقولي انا جبت حاجات حلال فيها الفلوس؟ بجد بجد حلوة قوي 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 لكل امهاتنا ولكل اخواتنا اللي بيبقى نفسها تجيب الحاجات البورسلين. وفي نفس الوقت اولا غالي، البورسلين بيكون ضعف الميلامين زي ما انتوا شايفين، وفي نفس الوقت بتخاف من الاطفال وبتخاف من حكاية التسخين والميكروويف والتكسير والكلام ده كله. شايفين الأحجام بتاعت السرافيز عاملة ازاي؟ شايفين حاجات التقديم عاملة ازاي؟ لا بجد بجد يسلم ايدك يا عم سعيد على الكنز اللي احنا لاقيينه قدامنا دلوقتي. شكل البورسلين ومنظر البورسلين بس على شكل ميلامين يا بلاش. والاسعار عند عم سعيد حلوة جدا. حتى الميلامين بيبدأ من 10 و15 و20 و25 و30 وانتوا طالعين لحد فوق. شوفوا عايزين تطلعوا لحد فين. اللي عاجبني قوي في الموضوع كله الاشكال اللي انتوا شايفينها من الكوبايات ومن الفناجيل دي، بجد بجد جميلة جدا. نيجي بقى الاشكال الميلامين كلها. اشكال الميلامين اهي، بصوا انا واخدالكوا كده بس المحل بالتدريج. وكمان الاشكال السوداء، بصوا الاسود تحفة ملك الالوان زي ما انتوا شايفين كده. شايفين السرافيز اللي انتوا شايفينها قدامكم دي مش بورسلين ولا صيني ولا اي حاجة، دي ميلامين يا اخواتي الحلوين وحبايبي الجمال. انا بجد بجد والله مش بصور اي حاجة غير لما بيكون في حاجات مميزة وانا كنجلاء شايفاها بالنسبة لي مميزة. هو عنده كمان المطارح او القطاعات بتاعت البيتزا، وكمان اللي هي بتاعت التقديم. عنده بتاعت التقديم البيتزا والسندوتشات والحاجات بقى اللي هي شبيهة للناس اللي هي بتعمل الحاجات السوري والشغل السوري. عنده تشكيلة كبيرة بقى عند عم سعيد من المعالق، وكمان شكل المعلقة مميز. شايفين شكل المعلقة عامل ازاي؟ معالق فنادق ومعالق مش جاية من الفنادق، لا بتتباع للفنادق وللمطاعم الكبيرة. وكمان السكاكين الشيك زي ما انتوا شايفين كده. تشكيلة كبيرة قوي من المعالق، وهوريكم كمان اشكال كتير قوي من المعالق زي ما انتوا شايفين كده. كمان عم سعيد عنده تشكيلة المعالق الدبل اللي هي ال48، مش كمان مش ال6 او ال12 او ال30، لا عنده كمان اللي هي ال48. المميز عند عم سعيد ان المعالق اللي انتوا شايفينها قدامكم دي ممكن تجيبوا لبناتكم لعرايسكم لبيوتكم المعالق بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده، وتجيبوا كمان المعلقة الكبيرة بتاعتها. شايفين شكل المعلقة عامل ازاي؟ طب ممكن يا عم سعيد لو سمحت تورينا كده الاشكال دي عن قريب كده؟ انا بس عايزة اوريكم كمية الشياكة اللي انا شايفاها قدامي. بجد بجد يعني احنا لقينا كنز عند عم سعيد. شوفوا بس شكل المعلقة ما شاء الله. ده طقم 48. بصوا شايفين عشاق الشياكة والحاجات المميزة. طقم 48 بيتراوح سعره مثلا من كام كده يا عم سعيد؟
على حسب يبدأ مثلا من حوالي 1100 اه لغاية 1600، وفي حاجات تانية الطقم بتاعها يعمل 2000 ونص، اللي هو بقى الشوك صغيره الشوك كبير. بياخدوه ناس يعملوا خطين ليزر وريش الذهبي يحطوه في العلبة الخشب وب 6000 جنيه وب 7000 جنيه، والمستمعين او المشاهدين عارفين كده كويس. يعني بالطقم ده بيتباع ب5 و6 و7000 جنيه بره. الناس تاخده تحطه في علبه، وبيوفقوا له 3 قطع توزيع. بالظبط كده. لا بصوا شغلوا دماغكم يا جماعه في ظل الظروف اللي احنا موجودين فيها. انا بس حبيت اوريكم التميز والشياكه اللي انا شايفاها قدامي. شايفين شكل المعلقه عامل ازاي؟ والله العظيم التصوير ظالم اللي انا شايفاه قدامي ده. طيب نيجي بقى هنا للاشكال بتاع البرادات البورسلين. عم سعيد عنده اشكال كتير من البرادات وكمان باحجامها. عنده كمان اللي هي الشفاشق المعياريه زي ما انتم شايفين كده. عشاق بقى الناس اللي بتعمل كل حاجه بالسنتي يعني ايه، بصوا بيقيسوا كل حاجه بالظبط. يعني انا بقى واحده عايشه كده بالبركه. دي حاجات الاستانلس. عنده تشكيله كبيره جدا من الاستانلس بجد، حلوه جدا. ده نوعه ايه؟ يونستيل. المفروض ان هو براند يونستيل ده براند زي 6 اكتوبر، زي المصانع، زي سلامة ستيل، زي كرم ستيل. كل دي براندات. الطقم ده كده مثلا بكام؟ يتراوح من كام لكام؟ الصغير الكبير كده. ال3 قطع يعمل 210 حاجه زي كده، والاربع قطع عامل تقريبا 310. حلو قوي ما شاء الله، جميل. استانلس على المغناطيس. استانلس على الضمان يعني بمعنى اصح، والمغناطيس. تشكيله كبيره اهو من البرادات كمان الاستانلس. زي انتوا كمان مجموعه حلوه قوي من الحاجات اللي انتوا شايفينها قدامكم الاستانلس دي، من الكنك ومن البرادات، وكمان يعني شايفين الجمال كله. حاجات بقى اللي هي بتاعه المطاعم. وكمان احنا دلوقتي بقينا كستات بنستخدم حاجات المطاعم دلوقتي في البيوت. بقينا نحب نجرب كل حاجه. بجد بجد اسعاره حلوه. راجل طيب جدا في منتهى الذوق والاخلاق. متعاون. يعني لو انتوا هتيجوا هتاخدوا منه. عنده مجموعه كبيره جدا من الفناجيل والمجات وحاجات التقديم زي ما انتوا شايفين كده. عم سعيد بجد عنده كنوز في المحل بتاعه، ربنا يزيده. وكمان لمتابعين نجلاء خصم حلو قوي من عم سعيد، وكمان هيطلع لهم الكنوز اللي موجوده عنده. ربنا يزيدك يا عم سعيد. جاي عن طريق قناه نجلاء عاطف. ايوه ليه عندي خصم. ليه عنده خصم ان شاء الله يا عم سعيد. ربنا ان شاء الله يرزقك واشوفكم على خير. النهارده بقى كده خلص الفيديو بتاعنا. ما تنسونيش في الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس، ندوس على كلمه الكل علشان يوصل لنا كل الفيديوهات وكل الاشعارات. ويعني يبقى كرم منكم لو عملتوا شير للفيديو علشان حبايبكم وعرايسكم واصحابكم وجيرانكم يشوفوا الجمال ده كله. ده ميلامين بيخش الفرن وبيخش الميكروويف. بيخش الميكروويف. كل ده شغل فنادق. طبعا هو عشان ما شاء الله اسعار البورسلين. ايوه اغلب المطاعم بدات انها تشتغل في الميلامين الى حد ما بيقولوا عليه فندقي، بس ما فيش فندق هيشتغل بالميلامين. المطاعم المطاعم ابتدت تشتغل في الميلامين على اساس ان هو بيدخل الميكروويف ويتسخن وكل حاجه.
وكمان اهو بصوا الاشكال بتاعته كلها. وفي بره بقى السيرافيس. اه لا بس حلوة قوي يعني. انا اول ما دخلت اصلا مش مفرقاه عن البورسلين كشكل ما هو الا فعلا لما الزبون، مسكته. الزبون ما يعرفوش الا لما يمسكه. اه الا لما مسكته. يعني اللي في ايد حضرتك دي، ايوه. دي مثلا نقول هنا مثلا عامله 28 30 جنيه تقريبا. امم. البورسلين بتاعتها النهارده تعمل 48 جنيه. الضعف. اه طبعا. والبورسلين لو وقعت مره هتدش. بالظبط. انما ده زي ما انت شفتيه كده ملهاش رجعة. لا. وده آمن كمان علشان الأطفال. والماتيريال صحي. أيوة عشان الأطفال واللي بيسخن والناس اللي بتبقى الست العاملة اللي بتشتغل وخايفة تسيب أطفالها يسخنوا وياكلوا ويشربوا. لا حلو جدا. وده من مين برضه؟ ده اه ما وده ما انا من بقول لك انا مسكته. لا يعني الشكل ما يتفرقش عن البورسلين. لا هو نفس البورسلين، نفس الموديلات، مم. نفس الموديلات. لا حتى في التقديم مش باين. لا. في بقى السيراميك بتاعته، تعالي بصي عليها. ده بورسلين هو. اه ما انا شفته. اتفضل يابا، اتفضل يا عم محمد. عيل صغير. لا لا هو قاعد صغير. ده بقية الميلانين. في موديلات برضه ناقصة. مش مشكلة. انا قلت له ده ايه؟ ده ازازة دبل جلاس. بس بيتحط فيه حاجات سخنة؟ حط فيه سخن وساقع، هو اساسا بايركس. اه بايركس. حلو قوي. سال عن النبي. بصوا يا بنات بيتحط فيه الحاجات السخنة اهو. حلوة قوي. حلوة. عارف ليه؟ علشان آمن للأطفال وللناس اللي نفسها تجيب الحاجات دي بس خايفة علشان الأطفال. شايفين الشياكة؟ في موديلات برضه ريحوا المصور حبيبي حاج. بصوا ريحوا. طب المكان هنا اسمه ايه؟ نقول ايه؟ نقول هنا الحاج سعيد رضوان اهو. شايفين ارقام التليفون وعنده التليجرام بتاعه وعنده الواتساب زي ما انتم شايفين كده. خدوا سكرين عشان اللي حابب يجيب